والله بيع بسكوت، ببيع بسكوت، بفوت على المحلات، في عالم بتجابرني يلا قلت خلاص، في عالم طلعني، مثلا فوت عند على المحلات بتقولوا له انت انه انت شحات، انا ما انا شو لون انا بلون انا والله العظيم ما شحات، انا فوت بترزق الله، انه مشان ادفع ايجار بيتي وما ما ضل شي للعيد، يعني انه مشان اجيب من العيد مشان اجيب بضاعة بيعها بالعيد، بيقولوا لي لا انت كذاب، واحد شحات بس انت عامل هيك. طب انا اجاري 800,000 بالشهر، مين حيدق علي؟ مين حيدق علي بابا يقول لي مسك ايجار بيتك؟ ما حدا حيدق علي، انه انا مطلع انه اطلع اشتغل مشان اجيب ايجار. عمرك؟ عمري 15. ليش عم تشتغل بياع بسكوت؟ شفت كثير شغل، كل اجرة قليلة وشغل وتعب، يعني يعني اجار اشتغلت شفت واحد باليوم 7000، يعني بالشهر قد ايه بيطلعوا؟ 260,000، يعني انا اجاري 800، يعني ما بكفي اجار بيتي، الله وكيلك. وين اهلك؟ بالغوطة. ابوك وامك؟ عندي اب وعندي ام الحمد لله، الله يخلينا اياهم يا رب. ليش ما بيشتغلوا هن؟ ابي هلا ابي اكل ضربهم على ايام نظام، انا بتعرفي، فما بيسأل انه يشتغل، ففوت هلا بصل جنب البيت بيقعد عليها الحمد لله. هلا امي انا مو خيال الشغل، انا انه انا عم اشتغل، ليش اخليها ما تشتغل؟ ما حلوة بحقي، انا بطلع ببيع الحمد لله وبفتل وبرجع على البيت بقى. عندك اخوات؟ عندي اخوات، في اخواتي اصغر مني. انت شو حابب تصير بس تكبر؟ بس والله العظيم انه انا حاب انا مثل اصير انا مثل هالعالم، كل واحد ساعدني بزماني والله العظيم اللي ساعده، والله كثير ساعدوني، فانا بحب انه ساعدهم بس لاكبر.